السلام عليكم أبناء الطلاب. اليوم بندرس تمثيل البياني لمنحنى الدالة التكعيبية على الصورة y equals ax cubic plus b. y تساوي ax تكعيب زائد b. هدفي من الحصة ازاي ان انت ممكن ترسم منحنى دالة تكعيبية، وكذلك ايضا كيف يمكن ان انا استنتج المعادلة للمنحنى من خلاله. اولا هنا كيفية التمثيل لمنحنى الدالة التكعيبية y يساوي x تكعيب. هنا عندي طريقة ممكن من خلال التصور الذهني أدي صورة تقريبية أو تقديرية لمنحنى الدالة التكعيبية، ومن الممكن إن أنا أطلع أو أوجد المنحنى بدقة من خلال الجدول. طيب لو إحنا هنا تناولنا هذا السؤال من خلال الجدول الأول، عندي هنا y تساوي x تكعيب، هنعوض عن x قيمتها بصفر وواحد واثنين، ثم x سالب واحد وسالب اثنين، ثم نوجد قيم الواي. هنلاقي لما نعوض x بصفر يا شباب، x تكعيب يعني صفر تكعيب هيساوي لي كام؟ صفر، يبقى y قيمتها بصفر. طب لما x بواحد يبقى y تكعيب، y تكعيب هيساوي كام؟ واحد، يبقى نكتب هنا كام؟ واحد. ممتازين. طيب لما نعوض عن x باثنين، لما x باثنين يبقى 2 تكعيب هتساوي كام؟ 8. يبقى قيمة الواي لما تساوي لما الاكس باثنين هتساوي 8. طيب لما اكس تساوي سالب واحد يا شباب، عوض كده يبقى واي تساوي سالب واحد تكعيب اهي هيساوي كام؟ ممتازين، ماينس 1 سالب واحد. طب لو كان عندي هنا سالب 2 هيساوي سالب 8، ليه؟ لأن سالب 2 تكعيب هيساوي سالب 2 ضرب سالب 2 ضرب سالب 2، الناتج هيساوي سالب 8. يبقى هنا اهو بيساوي سالب 8. يبقى هنا الجدول أنا كونت الجدول بالشكل ده اللي أمام مني، ثم بعد ذلك يا شباب بعد عملية تعويض في الجدول باختيار أبسط القيم اللي هي صفر وواحد واثنين وسالب واحد وسالب 2، أقدر أرسم محاور الإحداثيات. أدي جدول أهو، وعندي هنا بالشكل ده محاور الإحداثيات. عندي اهي أعوض عند النقطة صفر وصفر، أشوف هيطلع بكام؟ صفر وصفر، ثم واحد وواحد، ثم 2 و8، 2 و8 أهي. شفنا هنا صفر وصفر، واحد وواحد، ثم 2 و8، ثم بعد كده سالب واحد سالب واحد سالب واحد وسالب واحد اهي. نيجي هنا نشوف النقطة، ثم سالب واحد سالب 2 وسالب 8 اهي، ثم نعمل توصيل نرسم بين هذه النقاط يطلع لي هذا الشكل. ده يا شباب هنا بيمثل لي منحنى الدالة التكعيبية بيقع في الربع الأول والثالث. ليه؟ لأن هنا موجب بتتزايد الدالة بهذا الشكل، لأن معامل الواي بموجب y تساوي y equals x تكعيب بهذا الشكل. المنحنى بيتزايد ليه؟ لأن عندي الإشارة هنا اهو موجبة وبيمر بنقطة الأصل، لأن عندي هنا لو أنا وضعت x بصفر الواي هتطلع بصفر. طيب نشوف كده يا شباب مدى تأثير المعامل الاثنين ده اهو على منحنى الدالة التكعيبية. مدى تأثير المعامل لمنحنى الدالة التكعيبية، هل بيقربها لي ولا يبعدها من محور واي؟ كل ما تزداد العدد بتقترب أم لا؟ تعالى كده شوف كده ناظر، لو احنا عوضنا بالنقاط عند اكس بصفر الواي هتطلع بصفر. ليه؟ لأن صفر ضرب 2 بصفر، يبقى واي قيمتها بصفر. طب لما اكس بواحد يبقى واحد تكعيب بواحد، واحد في 2 ب2. طب لما ب2 2 تكعيب 8 في 2 ب 16، وهكذا بالسالب واحد، سالب واحد تكعيب سالب واحد ضرب 2 سالب 2 اهو. طب لما سالب 2 يبقى سالب 2 تكعيب يا شباب، سالب 2 تكعيب مضروبة بره في 2 هيديني سالب 2 تكعيب بسالب 8 ضرب 2 اللي هو الناتج هيساوي سالب 16 اهي، اللي هو هذا الناتج. أعوض على الرسمة، عندي 2 صفر وصفر، ثم 1 و2، ثم 2 و16،
ايوه هنا كده صار عندي منحنى الدالة التكعيبية، منحنى الدالة التكعيبية. كل ما بيزداد المعامل y يساوي 2x كيوبيك، لما يزداد هذا المعامل بيقترب هذا المنحنى من محور y، مور ستيبر، بيصير اكثر تحدبا او اكثر تقاربا من محور y. ممتازين يا شباب. طيب لو احنا شفنا هنا كده مثال اخر، x تكعيب زائد 2. قال لي هنا يا شباب احنا لاحظنا في الامثله اللي فاتت بيمر بنقطه الاصل لان مفيش اعداد مضافه مع x تكعيب. طب لو كان عندي هنا x تكعيب بهذا الشكل مضاف اليها العدد 2، توقعوا وتخيلوا ان ما شكل هذا المنحنى هيصير فين؟ ممتازين. هيصير عندي هنا بعد عمليه التعويض زي ما احنا شفنا كده، لو احنا عوضنا عن x بصفر يبقى صفر تكعيب، صفر تكعيب زائد 2، الناتج هيساوي كام يا شباب؟ صفر تكعيب زائد 2 بكام؟ ب2. طب لو بواحد، 1 تكعيب 1 زائد 2 3. طب لو ب2، 2 تكعيب يصير كام؟ 2 تكعيب يصير كام؟ ممتازين 8. 8 زائد 2 يصير كام؟ 10. يبقى 8 زائد 2 هيصير الناتج 10 اهو. طب لو بسالب 1 يا شباب، سالب 1 تكعيب زائد 2 الناتج هيساوي، برافو عليك، 1. لان السالب 1 تكعيب عباره عن سالب 1 نزيد عليها كمان 2 تصير 1 لان بنطرح. لو بسالب 2، سالب 2 تكعيب بسالب 16 زائد 2، سالب 2 تكعيب سوري بتساوي سالب 8، لان سالب 2 ضرب سالب 2 ضرب سالب 2 يصير سالب 8، نزيد عليها 2 يصير عندي الناتج سالب 6. كونت الجدول بالشكل ده بعد عمليه التعويض. اعوض عندي في الرسم البياني الاحداثيات اهي. ادي اول نقطه. النقطه الثانيه، ادي انا عندي هنا النقطه 0 و2 ثم النقطه 1 و3، النقطه 2 و10 اهي، ثم سالب 1 و1 اهي، سالب 2 وسالب 6 هنا، ثم نعمل عمليه توصيل لهذا الشكل. النقاط اهي. تم تمثيلها بهذه الصوره. صار عندي لم يمر هذا المنحنى بنقطه الاصل، ليه؟ لان y تساوي x تكعيب زائد 2 لم يمر بنقطه الاصل وانما مر بالنقطه 0 و2. لما x بصفر الواي كانت ب2، لما x ده صفر الواي ب2، ومر هذا المنحنى بهذا الشكل. ممتازين. وبيزداد ايضا. ممتازين. طيب يا شباب هنا بيقول لي بقى لو y تساوي x ناقص 1 تكعيب، ناصر كده هذا المثال، y يساوي x ناقص 1 تكعيب زائد 2. تخيل بقى هنا كده هتكون نقطة تحول هذا المنحنى فين؟ برافو عليكم. أنا سمعت الناس بتقول أكيد نقطة تحول هذا المنحنى مش هتختلف أكيد. ممتازين. طب من خلال الجدول يا شباب لو عوضنا عن x بصفر وواحد واثنين، ايه الناتج اللي احنا هنحصل عليه؟ عوض كده، صفر ناقص واحد ناقص واحد تكعيب بناقص واحد. ناقص واحد زائد 2 بكام؟ برافو عليك، واحد. طب لو اكس بواحد، واحد ناقص واحد صفر تكعيب بصفر زائد 2. طب لو باثنين، 2 ناقص واحد واحد تكعيب بواحد زائد 2 3. طب لو اكس بسالب واحد، سالب واحد سالب واحد سالب 2 تكعيب بسالب 8 زائد 2 سالب 6. طب لو سالب 2، سالب 2 سالب 1 سالب 3 تكعيب سالب 27 لانها بتنضرب 3 مرات زائد 2 تصير سالب 25. بعد كده يا شباب اكون هنا الشكل ثم اهو نرسم، نضع جدولي وبرسم عندي بالشكل ده، بتصير عندي معادله هذا الخط ونقطة التحول عندي 1 و2. ممتاز. طيب لو كانت على شكل يا شباب سالب، أنا هنا خدت كل اللي تم ده عبارة عن قيم موجبة. لو كانت هنا يا شباب عندي الإشارة دي سالبة، ممتازين. هتقول لي هيتحول يا أستاذ الشكل، برافو عليك. هيقول لي الشكل سالب إكس تكعيب من خلال الجدول أهو، والتعويض فيه أيضا
عكس لما عوضت عن اكس بصفر، صفر اهي بواحد، واحد بالسالب هيديني سالب واحد، دي 2 2 تكعيب ب 8 وقدام منها اشاره سالبه، لكن لما يبقى سالب واحد تكعيب بسالب واحد في سالب يديني موجب واحد، سالب 2 تكعيب بسالب 8 في سالب هيديني موجب 8. اوصل واعوض بالنقاط هيديني هذا الشكل. ايوه برافو عليك. شوف هنا اداني منين؟ من الشمال لليمين، اداني هنا في الربع الثاني والربع الرابع، لان عندي هنا بيتناقص منحنى هذه الداله. ليه؟ بيتناقص منحنى هذه الداله ليه؟ لان كان المعامل عندي يا شباب واي يساوي سالب ايه؟ سالب اكس تكعيب، هنا المعامل سالب، وللسالب بيحدث بيحدث عندي ان المنحنى بينخفض او بيتناقص decreasing. اوكي؟ طيب هنا برافو علينا يا شباب. طيب لو احنا عندي هنا انا كده من خلال الجدول عرفت ازاي ان انا امثل منحنى الداله التكعيبيه بهذا الشكل. طب لو انا بقى مش عايز امثل وعايز ادي صوره تقريبيه لمنحنى الداله التكعيبيه مباشره دون الحاجه الى اكمال الجدول، لو انا عندي هنا y تساوي x تكعيب، منحنى هنا y يساوي x تكعيب، y تساوي x تكعيب، هيكون شكلها ازاي؟ احنا بقى عرفنا y تساوي x تكعيب اهو. ممتازين. شفت هنا كده؟ اهو. طب لو y بتساوي 10 x تكعيب هيكون ازاي يا استاذ؟ y تساوي 10 x تكعيب. ايوه شفت صار فين؟ اقرب، صار اقرب. طب لو 4 هيصير ما بينهم. برافو عليكم. شفت هنا كده؟ كل ما يزداد المعامل بيزداد تحدبه ناحيه محور واي. طيب لو كان ربع ايوه اكيد هينفرج. برافو عليكم. ربع واي تساوي ربع اكس تكعيب، اكيد هيصير عندي المنحنى بهذا الشكل، يصير اكثر انفراجا او ابتعادا. ممتازين. طب صبع اكثر وهكذا. طب لو سالب، لو احنا بقى هنا حذفنا ده يا شباب واتجهنا الى الناحيه السالبه، شوف هنا هيدينا هنا كده الشكل في الاتجاه الاخر لانه هيتناقص. طب لو كانت عندي هنا سالب 3 اكس تكعيب هيقترب كده، ده هنا معادله واي تساوي سالب 3 اكس تكعيب. طب لو كانت معادله واي تساوي سالب 10 اكس تكعيب، واي تساوي سالب 10 اكس تكعيب، هتصير فين؟ اكيد ناس فيكم ممتازين وهيقولوا ايوه شوف صارت اقرب للمنحنى بهذا الشكل. طيب لو احنا مسحنا ده كده كله وقلنا يا شباب هنا هنمسح ده كده اهو ونقول لك هنا واي تساوي اكس تكعيب زائد 2، شفت راحت فين؟ واي تساوي اكس تكعيب زائد 2، شفت صعدت فين؟ عند النقطة 2 اهي، وجي هنا نقطة التحول لها. ممتازين. طب لو واي بتساوي اكس ناقص 1 تكعيب زائد 2، واي تساوي اكس ناقص 1 تكعيب زائد 2، ممتازين. هتطلع بهذا الشكل. اهو شفت؟ ايوه. عند هنا اكس بواحد والواي ب2، هنا كده هتحدث هنا نقطة التحول اهي، شفت كده؟ ويرسم منحنى بهذا الشكل وبهذه الصورة. شفنا هنا كده ازاي برسمها مباشرة وازاي بيعطيني. طب لو واي بتساوي اكس تكعيب زائد 5، واي تساوي اكس تكعيب زائد 5، ممتازين اهي. شفت كده هتطلع فين؟ اهي. انا همسح لك اللي فوق اهو وتشوف واي تساوي اكس تكعيب زائد 5، شفت طلعت فين؟ نقطة التحول بهذا الشكل، طلعت على محور الصادات بمقدار واي. يبقى انا كده عرفت يا شباب ان هناك طريقتين. طب لو كانت واي تساوي اكس تكعيب ناقص 4 هتنزل تحت عند السالب 4 بهذا الشكل. احسنتم يا شباب. يعني لو انا عندي هنا الداله اهي، شفت كده باللون الاحمر اهو تبقى شايفه اهو، شفت صار شكلها ازاي اهي. اللي قدام مني دي منحنى الداله واي بتساوي اكس تكعيب ناقص 4، واي تساوي اكس تكعيب ناقص 4، واي تساوي اكس تكعيب ناقص 4.
يبقى في عندي طريقتين لرسمها: التخيل السريع للشكل التقديري او التقريبي لمنحنى الداله، او اما ان انا استخدم النقاط والجدول والتعويض المباشر لرسم هذه الداله او منحنى الداله التكعيبيه بهذا الشكل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.